السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي. نتمنى ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. اليوم ان شاء الله ندير معكم واحد تورته الفراولة بمناسبة عيد الام، وهذه التورته كنهديها لكل امهات العالم. نتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم وتهديوها للامهات ديالكم باذن الله. ومن هذا المنبر نقول امي كل سنه وانتي طيبه. كما قلت لكم من هذا المنبر كنقول امي كل سنه وانتي سعيده وبطولة العمر ان شاء الله وبالصحه يا امي. التعب اللي تعبتيها ليا وعلى يعني علينا على خواتي. واخا نعيا وما نهضروا على الام ما غاديش نقدروا يعني ما غاديش نقدروا نردوا ليها ولو جزء قليل من اللي كتعطيه الام. وحنا بدورنا امهات نتمنى ان شاء الله نكونوا في المستوى وندوزو دابا الطريقه ديال التورته ان شاء الله. اول شيء البنات غادي نصاوبوا ان بسكوي اللي غادي نصاوبوا به ان شاء الله هذا الكاطو ديال الفراوله. غادي نحتاج 3 ديال الاصفر البيض، وغادي نحتاج 5 ديال ابيض البيض. عندي هنايا 100 غرام ديال الدقيق، 100 غرام ديال السكر. Bonjour, aujourd'hui je vais vous préparer un fraisier à l'occasion de la fête des mères. Donc on va faire un biscuit, ce qu'on appelle le biscuit à la cuillère. J'ai besoin de 3 jaune d'œuf, 5 blancs d'œufs, 100 g de farine, 100 g de sucre. البنات غادي غنطلعوا الابيض البيض ديالنا. دابا غادي ملي كنطلعوا البيض ديالنا حتى كيولي شويه هكا مرغوي كنزيدوا السكر على 3 كنبقاو نزيدوا السكر على 3 ديال المرات ان شاء الله. دابا من بعد ما طلعنا الابيض البيض والسكر كنزيدوا اصفر البيض. دونك عندنا هنايا 3 ديال الاصفر البيض. نضربو الخليط ديالنا كيجي هكذا البنات، هانتوما كتشوفوا. دونك دابا غادي نغربلو الدقيق. Donc on va tamiser la farine. Bismillah. وغادي نحاولوا نحركو بلا ما نهرسوا البيض ديالنا. دابا غادي نيطالي البسكوي ديالي. غادي ندير 2 ديال المربعات. نحاول ندير 2 ديال المربعات. غادي نحاول نطلقو هكذايا البنات، نحاول ندير مربع. البنات الفران ديالنا مسخن على 180 درجه. غادي ندخل البسكوي ديالي لمده 10 12 دقيقه حتى يتحمر لي حتى يطيب ليا. دونك جو في ميتر مي بسكوي 10 à 12 minutes au four à 180 degrés. دابا غادي نديرو السيرو البنات اللي غادي ندهنو به هذا البسكوي ديالنا. عندي هنايا 80 غرام ديال السكر ونص كاس ديال الماء. غادي نديرهم فوق العافيه حتى يبدا يغلي. منين يبدا يغلي غادي نزيد عليهم معلقه كبيره ديال الحامض. دونك جو في بريباري ان سيرو بور ان بيبي مون بسكوي.
j'ai 80 g de sucre, un demi-verre d'eau et une cuillère à soupe de jus de citron. Donc je vais porter à ébullition et après je rajouterai mon citron. دابا البنات غادي نديرو لا كريم اللي غادي نصاوبوا بها هاد تورته الفراوله ان شاء الله. اختاريت لكم اليوم انا لا كريم موسلين. شنو هي لا كريم موسلين؟ غادي نصاوبوا اون كريم باتيسير ومن بعد يعني كنطربوها مع الزبده باش كتعطينا لا كريم موسلين. دونك غادي نحتاج نسيطرو ديال الحليب، عندي هنا 5 اصفار بيض، وعندي واحد 50 غرام ديال المايزينا، وعندي 20 غرام ديال الدقيق، عندي 100 غرام ديال السكر، وعندي 250 غرام ديال الزبده، وعندي ليكستري ديال الفاني. اول شيء البنات غادي ندي الحليب ديالي غيغلى والسكر، غادي نديهم يغليو ونعاودو نرجعو. دابا غادي ندير البيض البنات، غادي نغربل هاد النشا الدقيق، غادي نخلطهم مزيان. Donc là j'ai choisi une crème mousseline, donc je vais préparer une crème pâtissière que je vais aérer avec du beurre pour avoir ma crème mousseline. Donc كنطربو مزيان الطحين ديالنا مع اصفر البيض. دابا البنات كنزيد الروح ديال الفاني، دونك جو راجوت مون اكستري de vanille. Donc je fouette à nouveau. Si vous avez la gousse de vanille, ça sera meilleur. Et là عندكم الفاني يعني الفاني en poudre c'est mieux أحسن. الحليب ديالنا البنات غلا، كنزيدوه فوق البيض ديالنا والمايزينا. دابا كنرجعوا الحليب ديالنا هنايا باش يعقد لينا. هانتوما البنات لا كريم ديالتنا بدات كتعقد. دونك نوت كريم épicée. دابا البنات هذيك 250 غرام ديال الزبده غادي ندير دابا واحد تقريبا 50 غرام. كنخلطو مزيان البنات. دونك on mélange notre crème pâtissière avec 50 g de beurre des 250 que j'ai. البنات دابا كنفيلمي لا كريم ديالتي وكونتاكت، يعني غنفيلميها بهذا الشكل هذا باش ما يدخلياش الهواء يدير ليا دوك الحبيبات اللي كيجيو في لا كريم. غادي نديرو لها لو فيلم بهذا الشكل.
غنخليوها تبرد في حراره المطبخ، ومن بعد غندخلها في الثلاجه باش تبرد ليا نهائيا. Donc je filme la crème au contact, c'est très important. غادي نخلي لا كريم ديالتي تبرد البنات، ونعاودو نرجعو باش نصاوبو لا كريم موسلين ديالنا. البنات البسكوي ديالنا طاب، غادي نخليوه دابا حتى يبرد نهائيا، وغندوزو ان شاء الله باش نصاوب نكملو لا كريم موسلين ديالنا. البنات دابا غادي غنكملو لا كريم موسلين ديالنا. غادي ناخدو زبده اللي بقات، عندنا هنايا لا كريم باتيسيير، غادي نطربو الزبده ديالنا. دابا كنبقاو نزيدو لا كريم باتيسيير ديالنا شويه بشويه. لا كريم ديالتنا وجدات البنات، هذا لا كريم موسلين ديالنا كتجي هكذايا. هذه صراحه كتواتى دائما مع الفريزي، انا كنفضل لا كريم موسلين. البنات دابا البسكوي ديالنا برد، غادي نحاولوا نقطعوه لان غادي ندير على قد هذا الاطار. كندهنوا البسكوي ديالنا البنات. دونك درت الاطار ديالي، السيرو اللي صاوبنا. دابا البنات لا كريم ديالتي درتها في اون بوش، غادي نحط واحد لاكوش. بسم الله. غادي نحاول نقيط عليها. ودابا يا بنات غادي نحطو لي فريز ديالنا. Donc je dispose mes fraises. كندير لي فريز في الوسط البنات. وغادي نعاود ندير اون كوش دو كريم، كنعمر هاد دابا البنات درنا لا كريم ديالتنا، غادي نديرو البسكوي الثاني ديالنا. وغادي نعاودو ندهنوه بالسيرو.
غادي ندخل الحلوه ديالي، نخليها على الاقل ساعه المكانه باش من بعد غادي نكملو التزيين ان شاء الله. دونك جو في ميتر مون غاتو 1 heure au frais pour après finir la décoration. بالنسبه لتزيين البنات عندي هنايا عجينه اللوز اللي درتها في هذا اللون هذا. غادي نطلقوها. كنقطعوا لاباط دامون ديالنا باش تجينا على قد الكادر ديالنا البنات. البنات كنحطوا لاباط ديالنا على الحلوه ديالنا، نحاولوا نقادوها. دابا البنات غادي نصاوبوا الوريدات ديالنا. عندي هنايا لاباط داموند اللي درتها شويه مفتوحه باش نصاوب الوريدات ديالنا. كنطلقوها. على فكره ملي كتلصق لنا نقدروا نديروا شويه ديال السكر كلاصي. كنطلقوها ديال مزيان. غادي نقطع البنات واحد الدويورات هكذايا بالمول. دابا البنات غادي نصاوبوا الوريده ديالنا. تدخل الحال لاباط ديالتي دغيا كتذوب. دونك كنشدو العجينه ديالنا ديال اللوز كنديرو لها هكا. كنعاودو نشدو وحده اخرى. نقول لكمش الحال سخون. الوريده ديالنا كتجي هكذا البنات، كنقطعوها من التحت. كنجيبوا الوريده ديالتنا البنات كنسقوها في الوسط. دابا غادي نحاول نصاوب واحد الوريقات. الحال سخون البنات دغيا كتذوب ليا هاد العجينه ديال اللوز. كندير واحد الخطيط هنايا. دابا غادي نكمل التزيين ديال الطورطه ديالي البنات. غندهنها الجوانب بالسيرو.
وغادي نزينها بهاد النجيمات بهاد القليبات هادو. البنات الفخيزي ديالنا اولا تورته الفراوله كتجي هكذا، كنهديها كما قلت لكم لكل امهات العالم، وكنقول لكم سنه كل سنه وانتم طيبين يا امهات. وكنهديها خاصه لماما. كنتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه ديال هاد الكاطو هذا، هاد الحلوه. Donc notre fraisier est fini. J'espère que vous avez aimé la recette. J'espère que j'étais pas trop longue. C'est vrai que ça prend un petit peu de temps. Donc je dédie ce gâteau à toutes les mamans du monde. Donc je vous dis à la prochaine sur ma chaîne Inch'Allah, et à bientôt. كنقول لكم البنات الى وصفه قادمه ان شاء الله على قناتي، والى اللقاء.